السلام عليكم. أنا أب البنت الضحية اللي طاح عليهم السقف في المدرسة. الحمد لله راها بصحة جيدة، فاقت وراها بصحة مستقرة، وقدر الله ما شاء فعل، وإن شاء الله نتمنوا لها الشفاء العاجل. طمأن الشعب الجزائري على الحالة تاعها، راها بخير والحمد لله، تقوم بصحة جيدة إن شاء الله.